يا صباح الفل والياسمين على احلى الحلوين. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا علا ودي قناتي صباح الفل عليكم، واول روتين النهارده على قناتي يا رب يعجبكم. صباح التفاؤل، صباح الامل، صباح الورد، صباح الفراشات، صباح كل حاجه حلوه. بحبكم قد البحر وسمكاته. يلا بينا النهارده نبدا روتين جديد، هنطبخ ونعمل حاجات حلوه، ويا رب روتين يعجبكم. ويلا بينا نبدا على بركه الله. بس لو انت اول مره تشوفي الفيديو يا ريت تنورينا وعيلتنا تزداد باجمل وارق متابعه في الدنيا. ما تنسوش اللايكات، ويلا بينا نبدا يا احلى بنات. اول حاجه حبايبي بقى، انا قمت دلوقتي وصليت الصبح دلوقتي، وهنبدا نصلي الاول. نبدا يومنا بالصلاه، ونبدا يومنا بالصلاه على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ويلا بينا نبدا الروتين بتاعنا. هبدأ أنا أفطر بقى دلوقتي. عملت كوباية الشاي بلبن بتاعتي المتينة، وعملت سندوتشات. عملت زبدة فول سوداني، وعملت جبنة تركي. أنا بحبها جدا في الفطار، ودي جبنة بيضة. وعايزة أقول لكم زبدة الفول السوداني اللي أنا بستخدمها ده اسمها دوبيلا. حلوة جدا الماركة ديت، أنا كنت بجيب منها زيت زيتون حلوة قوي. وبعد ما هفطر بقى هنروح بقى نشوف ايه هنعمل ايه غدا النهارده. انا النهارده هعمل لهم كوسه باللحمه المفرومه، بس هي الكوسه اللي عندي بصراحه كان نص كيلو بس. فانا قلت اكمل معاه بطاطس، يعني ما هي نفس الشكل بقى ونفس الطعم وكده. مش عارفه، انا اول مره اعملها بصراحه، بس قلت هجربها وان شاء الله تطلع حلوه. وزي ما انتم شايفين كده انا مقطعه الكوسه، انا بحب اقطعها كده بالحجم دوت كده، متعوده عليه يعني. والبطاطس برضو مقطعاها صغيره. وهروح دلوقتي اعمل العصاج. ادي العصاج حبايبي، انا عملته اهوت. انا بحب العصاج يبقى غامق شويه، في ناس بتحبه فاتح بس انا بصراحه بحبه غامق يعني. بصوا ده نص كيلو، بس انا شلت حبه في بوله كده. هقول لكم هعمل بيهم ايه. بصوا حبايبي، انا شلت حبه عصاج في بوله كده زي ما بقول لكم. بصي عايزه اقول لك على فكره حلوه قوي. كل ما تعملي عصاج شيلي حبه كده، معلقتين ثلاثه بوله كده زي ديت، وحطيها في كيسه في الفريزر. بيتكون معاكي مع الوقت شويه بشويه بشويه، يوصلوا بعد كده ممكن لنص كيلو. تيجي مثلا تطبخي ولا حاجه وما عندكيش لحمه او حاجه، بتبقى سهله جدا. لو عايزه تعملي كانيلوني بتبقى حلوه قوي برضو. لو عايزه تقليه بالبيض، في بيحبوه بالبيض جدا يعني، في العشاء ساعات بينجز معاكي. فكره يعني بتوفر معايا وحلوه قوي. جربيها يعني، ان كل ما تعملي عصاك تشيلي شويه كده في كيسه وتحطيهم في الفريزر، او مثلا ممكن تخليهم عشاء تتعشوا بيهم زي ما بقول لك كده، مع تقلي معاهم بيض وكده. بس كده. ودي حبايبي شويه صلصه كانت فايضه معايا، كنت عامله مكرونه وزودت الصلصه شويه كده. هي زادت يعني، انا مش قاصده. فحطيت عليهم دلوقتي معلقه من معجون الطماطم. دي اللي انا بستخدمها بالشكل ده كده، حلوه يعني. عجبتني، هي اسمها اها. حطيت بقى معلقه صلصه، وحطيت شويه ميه كده، وحطيت ملح وفلفل. وهنزل بقى بيهم دلوقتي على العصاج بتاعي. بصوا حبايبي بقى، انا هنزل بالصلصه اهو زي ما قلت لكم كده. طبعا لو انتي عندك طماطم طبعا طبيعيه بيكون احسن طبعا، بس انا مش عندي فاستخدمت النهارده صلصه. هنزل بيها بقى بالشكل ده كده، وهعلي النار بتاعتي شويه. وبعدين بقى ايه، نحط الكوسه بتاعتنا. بصوا حبايبي، انا بس ايه قسمت الكوسه والبطاطس في بولتين كده زي ما انتم شايفين، عشان انا بعمل ايه بقى. عايزه اقول لك على حاجه. لما تيجي تطبخي اي حاجه، سواء بطاطس كوسه خرشوف مثلا، اي حاجه يعني من دول هتعمليها كده بصلصه، خلي كل حاجه ليها ملحها وليها الفلفل بتاعها. يعني انا هحط دلوقتي رشه فلفل كده عليها وهي لسه نيه. هحط هنا وهحط هنا كمان، وهحط رشه ملح كمان، وهحط رشه ملح كمان اهو بالشكل ده كده. بس بصراحة الفكرة دي حلوة قوي، كانت دايما ماما بصراحة وحماتي دايما تقول لي خلي الخضار يتشرب ملحه الأول، يعني كل حاجة وليها ملحها. أنا كده خلاص تبلته بالملح والفلفل، وهنزل بقى بيه دلوقتي على العصاج بتاعي. هنزل بقى حبايبي اهو ببقية الكوسة والبطاطس بتاعتي على العصاج بتاعي بالشكل ده كده. وأنا حاطة دلوقتي بس مية سخنة في الكتل، أقلبهم بس كده تقلبتين. بصوا بقى حبايبي، هقول لكم على سر. دول خرشوفتين كانوا عندي في الفريزر، هقطعهم كده عشان انا عندي ابني مش بيحب الخرشوف، وانا عارفه ان هو مش بيتفرج على الفيديو. فما فيش مشكله بقى، انا هحطه كده. هضحك عليه، هحطه مع البطاطس والكوسه مش هيبان. فلازم كده تبقي مسيطره، وتحاولي تداري لهم الحاجات اللي هم مش بيحبوها في الاكل. لان الخرشوف طبعا مفيد جدا، هو بيحب ياكله بس بيحب ياكله ناشف، لكن مش بيحب ياكله مطبوخ، انا مش عارفه ليه. بس ان شاء الله كده بقى ما ياخدش باله منه، ادعوا لي بقى. وعايزه اقول لكم ان القطعات دي طلعت حلوه جدا بجد، وطلعت عمليه قوي.
انا قطعت الخرشوف بتاعي بالشكل ده كده. كويس ان انا افتكرته على اخر وقت، والله كنت ناسياه اهو. حتى بصوا لسه متجمد ازاي. هقطعه بقى حتت صغيره علشان ايه؟ اضحك عليه وما يبقاش باين هو ايه. هو اكيد طبعا هيعرف من الطعم، بس ايه، ربنا يستر بقى. انا هنزل بقى بالميه السخنه دلوقتي كده على الكوسه والبطاطس بتاعتي واللحمه، وهروح بقى اجيب الخرشوف بتاعي. وادي الخرشوف بتاعي. بصوا بقى حبايبي القطاعه جميله ازاي كده. بصوا بتتنيها كده وبتنزل ايه الخضار معاكي كله. انا قطعته صغير اهو زي ما قلت لكم. وهبدا بقى اقلب كده الخضار بتاعي كله في بعض كده بالشكل ده. خلاص كده الغدا بتاعنا يعتبر خلاص. هغطي بقى عليه كده وهسيبه بقى مع نفسه، ونروح دلوقتي ايه نعمل الرز بتاعنا. الرز حبايبي انا بحب انقعه شويه كده، يعني حوالي نص ساعه قبل ما اعمله. فانا دلوقتي غسلته كويس ونقعاه كده في شويه ميه. ودلوقتي يلا بينا نعمل الرز. دلوقتي في الحله انا حطيت معلقه صغيره كده من السمنه ومعلقه زيت كده، عشان الزيت بيخلي الرز بتاعنا مفرفر. انا بحب اعمل الرز بتاعي في حله الومنيوم. مش بحب الحله الجديده دي بصراحه، حتى انا ما جبتش منها يعني بصراحه مش حباها. فانا دلوقتي هسيح بس السمنه، وبعد كده هنزل بالرز بتاعي. هوريكم الطريقه بتاعتي في الرز. بعد السمنه بتاعتي ما ساحت كده هبدا انزل بقى بالرز بتاعي. انا بحب اديله تقلبتين كده بالسمنه، بتفرق كتير في طعمه. جربوا الطريقه دي هتعجبكم قوي. وهبدا بس كده ايه ادخله بحيث اشرب السمنه في كل حبايه رز. وعايزه اقول لكم نقع الرز بجد بيخلي لونه ابيض جدا، وبيخليه كده ينفش معاكي يعني وكده، وتحسي ان هو ايه الكميه تضاعفت شويه. حبايبي بعد الرز بتاعي كده متحمر شويه بالسمنه، انا كان عندي شعريه كنت محمراها، هنزل بقى بيها كده على الرز بتاعي. عايزه اقول لكم الشعريه بتظبط الرز جدا وبتخليه مفرفر جدا. هحط بس شويه كمان. وبيبقى حلو جدا جنب الخضار اللي احنا عملناه النهارده. هبدا كده اقلبهم بقى مع بعض. عايزه اقول لكم انا الشعريه دي كنت محمراها بس من غير سمنه ولا زيت، بس كده في الطاسه تيفال بس كده. هبدا انزل بقى بالميه المغليه بتاعتي. بصوا انا مش بعمل عيار للرز، يعني انا بعمل ايه، بنزل الميه كده زي ما انتم شايفين بسم الله، وبيظبط يعني ان شاء الله. خلاص بقى ايه مع الخبره. بس لو انت عايزه تعملي عيار يبقى كوبايه رز عليها كوبايه ونص ميه. طبعا هو بيختلف من رز لرز، ممكن كوبايه وربع. انا بس بحاول اغطيه كده ايه زي يعني الميه تغطي الرز عيار عقله صبع بس كده، يعني بس كده اهو كده زي ما انتم شايفين. هحط بقى الملح بتاعي. الملح طبعا ده يرجع لك، بس كده كفايه. معلقه كده، معلقه تانية بس صغيره، واقلبهم بقى كده مع بعض. انا بحب احط مع الرز بتاعي كده ايه فلفل اسمر كده حبه صغيرين، بيديله طعم حلو قوي. كانت ماما دايما تعمله كده وانا كنت بحب بصراحه طعمه. بس كده هوطي بقى النار عليه واغطيه، وبعد شويه كده بعد ما يشرب الميه نرجع بقى نحط تحتيه الشياطه. غطيت الرز بتاعي بقى وهسيبه يستوي شويه كده ونرجع له بقى تاني. بعد حبايبي الرز بتاعي ما اتشرب بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت كده، انا بس هقلبه كده تقليبه عشان اتاكد من تحت ان هو مش لازق ولا حاجه. اهو زي ما انتوا شايفين كده ما شاء الله. بصوا اهو مش لازق خالص. انا دلوقتي بقى وطيت النار عليه وهبدا بقى احط تحتيه الشياطه، وبالظبط كده خمس دقايق بالظبط وهطفي عليه. حبايبي والاكل بقى على النار. انا مليت الازايز بقى ديت، غسلتها كويس جدا ومليتها، وخلصت شويه مواعين كده من اللي طلعت من الاكل علشان تبقى الدنيا رايقه معاكي. بعد ما تخلصي الغدا بتاعك ما يبقاش عندك كركبه مواعين في الحوض، ويبقى في مواعين قبل الغدا ومواعين بعد الغدا اللي هي مواعين الغدا نفسه. حاولي كده دايما اول باول خلصي مواعينك. انتوا عارفين طبعا ان انا مش بحب المواعين، وعشان انا مش بحبها بحب اخلصها اول باول بالظبط كده. عامله زي ما تكوني ايه مش بتحبي حد فمش بتحبي تشوفيه، فانا بكرههم ومش بحب اشوفهم. أه بس كده. ومليت الازايز اهوت، ونروح بقى ايه نكمل الاكل بتاعنا. حبايبي ادي الغدا بتاعي خلاص انا خلصته. الرز بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت، عايزه اقول لكم مفرفر جدا ما شاء الله، يعني كده ولا رزايه لازقه خالص في قاع الحله. وده الخضار بتاعي بسم الله ما شاء الله مستوي جدا جدا، وطعمه زي بجد زي السكر. بصوا كده هوريكم البطاطس. بصوا يعني بسم الله ما شاء الله بجد تحفه جدا. وعايزه اقول لكم انا عملت الرز دوت ازاي. عارفين قوالب الكاتشب اللي انا كنت جايباها اللي هي بتتحط في الطبق بالشكل ده كده، بتدخل هنا كده
انا حطيت فيها الرز ورحت قلباه اهو بالشكل اللي انتوا شايفينه. حطيت كده 3 بولات لان هي صغيره جدا يعني ما تجيش معلقتين. حطيتها في الطبق بس كده مش اكتر، شكل جمالي يعني. ايه رايكم كده وتفضلوا معانا؟ ودلوقتي بقى هنروح نتغدى وبعد كده نشوف ايه الروتين بتاعنا هنعمل فيه ايه. حبايبي وبعد الغدا بقى عملت ليا كوبايه شاي كده، وانا بحب احط قرنفل، بيدي الشاي طعم حلو قوي. احط فص واحد كده اهو، دايما بخليه عندي في البيت. وهصب بقى الشاي بتاعي، ودول بسكوتين كده، ودي واحدة اكلير بصراحة كانت من الفرن مش بيتي ولا حاجة. هروح بقى كده ايه ارتاح شوية، وان شاء الله نتقابل بعد ما نشرب الشاي ونكمل الروتين بتاعنا. دلوقتي بقى ايه قلت اعمل للولاد حاجة حلوة كده. كان عندي بواقي من رمضان مشمشية وقراصية بالشكل ده كده، وشوية زبيب وشوية بلح. غليتهم كده على النار غلوة بس كده بمعلقتين سكر. وقلت بقى ايه احط لهم كده حاجة هما بيذاكروا تديهم طاقة كده. كل واحد كده 2 مشمشية و2 قراصية. بسم الله. وواحدتين بلح. انا البلح طبعا بحب احطه فرد، بس هو ما مش كتير اصلا يعني، انا هحط واحدة بس كده. وهنا المعلقة دي خشب حلوة جدا للتيفال يا بنات، كنت جايباها من فتح الله. وهنا كده زي خشاف كده، بس ايه اهو حاجة كده بتفكرنا برمضان. خلاص اهو قرب، كل سنة وانتم طيبين يا رب. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، اللهم امين. وهنا كده برضو ايه بلحية كده واحدة اهي. انا حاطه كنت وحدتين لوز كده حطاه جوه البلحه. هصب لهم بقى كده ايه شويه ميه. بسم الله. بس كده بقى اروح اديها لهم كده وهما بيذاكروا تحليه خفيفه كده للولاد، مغذيه كده ومفيده. ونتقابل بقى ايه ونشوف نكمل الروتين بتاعنا. حبايبي كان عندي شويه غسيل بقى زي ما انتم شايفين كده، قلت بقى ايه اخلصهم بعد ما عملت للولاد بقى الحاجه الحلوه. حطيتهم في الغساله كده وهروح بقى دلوقتي انشرهم. عارفين طبعا ان الغسيل ما بيخلص وشغل البيت ما بيخلص، والله المستعان. ويلا بينا نكمل الروتين. دلوقتي بقى بحضر للولاد العشاء. انا عملت لهم سندوتشات كده زي ما انتم شايفين، كبده وجبنه تركي. يعني احنا بحبها في عيش فينو اكتر، مش بيحبوها في العيش البلدي. وحط لهم معاها ليمون كده زي ما انتم شايفين. وعايزه اقول لكم على حاجه، مش بيحبوا معاها خيار ولا طماطم بصراحه، يعني هما بيحبوا معاها اكتر يعني مخللات وكده. وعايزه اقول لكم بقى يا حبايبي، اطباق الكاتشب اللي انتوا شايفينها دي، بصوا حطاها كده ايه وحاطه الطبق، وحاطه بقى فيه شويه مخلل كده شكله حلو قوي وشيك قوي، عاجبني قوي، فرحانه بيه جدا بصراحه. بصوا شكله حلو ازاي في الطبق. هاتوهم على فكره، الاطباق دي هتعجبكم قوي. بعد ما اتعشينا بقى حبايبي هبدا بقى الروتين الليلي بتاعي بقى المسائي. بعد بقى ما خلصت خلاص زي ما انتوا شايفين اليوم معايا. ودي كده الحاجات اللي انا هستخدمها دلوقتي. اول حاجه بقى انا هبدا بيها زي ما انتوا شايفين. هغسل سناني الاول. الفرشه دي كانت جميله قوي اللي انتوا شايفينها الصغنطوطه دي، اهو بشاور لكم عليها. الفرشه دي كده بتتفتح زي ما انتوا شايفين دلوقتي. على فكره انا كنت جايباها ب10 جنيه تقريبا، كانت حلوه قوي. بصوا كده بتتفتح كده، واحلى حاجه انها تتقفل تاني علشان ايه ما تتعرضش لاي يعني اتربه ولا اي حاجه يعني من الحمام وكده. وينفع تحطيها معاكي في الشنطه على فكره، برضو سهلت يعني الاستخدام معاكي في الشنطه، مش بتاخد مكان خالص ولا اي حاجه. كده اول حاجه هغسل سناني. ودوت بقى زي ما انتم عارفين انا بحب قوي خيوط الاسنان دي، دينتال فلوس. بجد بتفرق جدا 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 في غسيل الاسنان. مش مجرد بس انك بتغسلي اسنانك يعني بالفرشه والمعجون، لا لازم فعلا بيبقى في بقايا ما بين الاسنان احنا مش بنشوفها. وبجد بتفرق كتير لو انت من الناس اللي بتحسي ساعات ان ريحه يعني بقك ساعات تبقى مش ظريفه يعني. فدي حلوه جدا جدا بجد، لازم تستخدموها مع الفرشه والمعجون. ده بقى الغسول بتاعي دلوقتي انا هستخدمه. حلو جدا، ده كان جاي لي هديه وان شاء الله اعمل لكم ريفيو عنه، مش عارفه انهي فيديو هينزل قبل ايه. حلو جدا جدا. هو غسول وسكراب على فكره، وخفيف قوي كده على البشره. يعني ممكن تستخدميه كل يوم مفيش مشكله، مش قوي بقى كده زي السكرابات الجامده وكده. حنين جدا جدا على البشره بجد يعني. ده بقى ميه الورد بقى، انا كنت حطاها في ازازه كده، دي كانت بازازه تونر، كانت من اوريفلام. كان برضو تونر يعني، كان اسمه اوبتيمالز، كانت الماركه دي حلوه جدا. بحط بقى ميه الورد فيها وبحطها في التلاجة. بخي بخيتين كده قبل ما تنامي، وطول اليوم معاكي بتبقى حلوه جدا.
ودي بقى حبايبي الفرشه بقى اللي انتوا شايفينها اللي انا بغسل بيها وشي. بحطها بقى في علبه، بقول لكم اهو بقفلها كويس جدا عشان برضو ما تتعرضش لاي اتربه ولا حاجه. بحط على الغسول وببدا بقى كده ايه في حركات دائريه زي ما انتوا شايفين كده بوريكم. وبتدخلي ايدك هنا كده وبتستخدميها بقى كده عادي. حلوه قوي، بس لازم بقولك تحطيها في العلبه كده وتقفليها علشان بس ما تتعرضش لاي اتربه. ودي كانت علبه كريم عندي قديمه كده من ايفون، حلوه قوي، فيها الكاوتشه دي كده برضو بتمنع دخول اي هوا ليها واي اتربه وكده يعني. ده بقى حبايبي الكريمات بتاعتي اللي انا بحبها زي ما انتم شايفين كده. ده كريم ايفا، كريم ليل ونهار، حلو جدا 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 بجد. والعبوه بتاعته زي ما انتم شايفين كده، هو على فكره للخطوط الرفيعه، مكتوب عليه 3 دي اهوت زي ما انتم شايفين. الخطوط رفيعه قوي كمان، ينفع تحطيه تحت العين بس على خفيف قوي. وده كريم الايد برضو حلو جدا، والعبوه بتاعته بلاستيك زي ما بقولك. على فكره ممكن تعيدي استخدامها تاني مره تانية، ساعات لما بتخلص معايا بفتحها كده زي ما انتم شايفين، احط فيها اي كريم. بس بغسلها الاول طبعا، يعني حاولي تغسليها الاول افضل يعني. بس هي حلوه قوي، احلى حاجه انها بلاستيك، يعني لو وقعت مش بتتكسر ولا اي حاجه خالص. دي البرفيوم بقى بتاعتي اللي انا دلوقتي بستخدمهم. الاتنين بصراحه احلى من بعض. دي كانت جايه لي من الجزائر، كانت جايباها لي مرات اخويا، حلوه جدا، اسمها سمارت، مش لاقياها هنا خالص بصراحه. ريحتها حلوه قوي قوي قوي، تاخدي كده فعلا لعالم تاني يعني. ودي فيكتوريا سيكريت برضو، حلوه جدا برضو، كانت جايه لي هديه من واحده حبيبتي كده، جميله جدا. فيكتوريا سيكريت جولد، ريحتها بصراحه وهم. وهي من جوه بتبقى عباره عن بليه كده يعني دواره، مش سبراي يعني بخاخ. حلوه قوي قوي قوي، ريحتها هاديه كده وسوفت قوي قوي قوي، وثابته على فكره جدا. طبعا فيكتوريا سيكريت طبعا اسم على مسمى يعني. بس كده، وده كان الروتين بتاعي النهارده، ويا رب يكون عجبكم. ما تنسوش بقى حبايبي لو عجبكم شير ولايك واشتراك في القناه. ويا رب الروتين يكون عجبكم، او الروتين بقى على قناتي. واستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.